السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله. شوفوا اخوان، جبت لكم هاي شغلة تراثية وقديمة، يعني انا تعجبت بها ايام قبل شلون كانت الناس عايشة. شوفوا هسه هاي شنو، ما حد يعرفها، وانا متأكد اذا اسألكم ما حد راح يعرفها. هاي اللي تشوفوها انتو هاي جداحة مال كهرباء، العفو جداحة مال ايام قبل. شوفوها شلون، واو شوف شوفوا كل شيء ما بي. ها انا مسألني قلت والله ما اعرف، هاي اول مره اشوفها. فمن سواها قدام قال هاي جداحة. شوف يعني هاي جداحة، شفتوها؟ هاي جداحات أهل قبل، أهل قبل الله يعينكم. يلا والسلام عليكم.